السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ بخير هانيه، كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا على خير وعواشركم مبروكه، ونتمنى هاد العيد ان شاء الله دوزوه بالصحة والسلامه. اليوم جبت لكم فيديو جديد بهذا الديكور هذا، كما كتشوفوا ديكور جديد، زواقه جديدة كطلع بهذا الديكور هذا. اللون ديالها هو ال grenat مع شوية ديال ال blanc cassé وشوية ديال ال gris مفتوح، كطلع بهذا الديكور هذا كما كتشوفوا. مخده كيف العادة درناها نص نص، يعني نص grenat ونص مزوق. الوسط ديالها درنا، يعني الوسط ديال المخدة اللي هو اللسان درناه من البيج. الطلميطه كيف ديما درناها كلها مزوقه، كطلع بهذا الديكور هذا. بالنسبة للمخاد راه فيهم 12 مخده، 4 طلام ديال 2 متر، يعني ال pack يتكون من 4 طلام ديال 2 متر و 12 مخده ب 16000 ريال. توصيل لجميع المدن. اللي بغى يتواصل معنا يدخل صندوق الوصف تحت الفيديو، غادي يلقى النمرة ديالنا في صندوق الوصف، يتواصل معنا في الواتساب، يصيفط لنا المدينة ديالو والعنوان ديالو، ونصيفطوا له السلعة لباب الدار عاد يخلص. التوصيل كيستغرق ما بين 24 ساعة حتى 48 ساعة. وبالنسبة للبلاصه اللي حنا فيها هي مراكش، يعني بالنسبة للناس ديال مراكش يكفي انهم يصيفطوا العنوان والنمره، راه sur place توصلهم السلعة، يعني ما بين ساعة ساعتين. بالنسبة للناس اللي كاينين خارج مراكش كتوصلهم السلعة ما بين 24 ساعة حتى 48 ساعة على حساب المدينة واش بعيدة ولا قريبه. تنعاود نكرر، بالنسبة لل pack فيه 4 طلامط، كل وحده فيها 2 متر و 12 مخده. بالنسبة للطلامط كيجيو على حساب ال éponge العالي كما كتشوفوا في الفيديو. هذا مكان. واللي بغى يتواصل معنا يدخل صندوق الوصف، غادي نلقى النمرة ديالنا تما. وبالنسبة للناس اللي عندهم شي عبار اخر من غير هذا اللي في ال pack، يعني عندهم عبار كبير ولا عبار صغير، اي مقاس عندك نصاوبوه لك كما كان. يكفي انك تصيفط لنا العبار وهاد الزواقه هادي تسكرينيها وتصيفطها لنا ونصاوبو لك منها بحالها، نفس الخياطة ونفس الديكور، ولكن على حسب المقاس ديالك نتايا في الصالون. هادشي اللي كاين. بالنسبة لهاد ال pack هذا، ال pack ديال العبار ديالو راه معروف، تيكون فيه 4 طلام ديال 2 متر و 12 مخده. وبالنسبة للناس اللي بغاو يشوفوا شي شكيلات اخرين غير هذا اللي في هاد ال pack، يعني يدخلوا للقناة، يكليكيو على القناة ويتابوناو فيها باش يعود يوصلهم الجديد، ويدخلوا منها يشوفوا شكيلات اخرين، يشوفوا اللون اللي بغاوه ويسكرينيوه. راه عطا الله الشكلات في القناة، مصورين بزاف ديال les vidéos في القناة، يعني يسكرينيو اللي بغا ويصيفطوا لنا في الواتساب. والواتساب راه غادي تلقاوه في صندوق الوصف ديال اي فيديو شفتوه هنا، غادي تلقاو النمرة في صندوق الوصف ديالو. واللي ما قنعوش الشكلات اللي في القناة يعاود يدخل صندوق الوصف ديال اي فيديو ولا ديال هذا نيت، غادي يلقى الرابط ديال الصفحة ديالنا في الفيسبوك، يكليكي عليه راه غادي يديه direct للفيسبوك، الصفحة ديالنا في الفيسبوك تما ترموا فيه شكلات بزاف على القناة، وشوف الشكل اللي بغاو يسكريني ويصيفطوا لنا. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، ونتمنى تبارطاجيو هذه القناة مع الاصدقاء ديالكم والعائلات ديالكم باش نزيدوا نستمروا معكم في الجديد ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف وعواشر مباركة، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم.